نصور عمل جديد كمان برا المألوف شوي، شامي ومو شامي، بإذن الله حيكون هيك عمل لذيذ ومميز. أغنية من كلماتي وألحاني بعنوان جيناك، توزيع إليان دبس وإخراج جاد رحمة، وإن شاء الله تحبوها. نجم الزلم ما كان معودنا على التجدد. ما هو هي الفكرة، هذا هدف ومبدأ أساسي عندي هو التجدد والتنويع دائما. ففي جانب معين كتابي وباللحن الموسيقى جديد حينطرح لأول مرة مني يعني. في اختلاف بنمطية الأغنية. صح، وحتى بشخصيتي بالفيديو كليب. تغير بشكلك كمان، شفناك مرة كمان صورت فيديو كليب كنت مغير شكلك وحاطط كحل. يعني هلا مش هالقد جريء، بس في شيء جديد بشخصيتي بالفيديو كليب أكيد. في رسالة معينة حبيت توجهها؟ فيها رسالة كتير نبيلة، بس بفضل لتشوفوها كلياتكم لأنه عن جد في من وراها قصة ورسالة.